تخيلوا تفيقوا الساعة 5 الصبح مشان تلحقوا تروحوا تاكلوا أكلة، لأنه ساعة زمان وخالصة هالأكلة. شو هي يا ترى؟ هي الأكلة. السلام عليكم حجي. السلام ورحمة الله وبركاته. حمصية ولا حموية؟ حموية. حموية. نزلت على الشارع. ما بقدر أحكي ولا كلمة لأني قاعد بنص حما. المهم ناكل مخطوط، هذا هو الحليب، هذا بيصير عمي بيصير على الحليب البارد، ما؟ بحطوا فيه هي الخبزة، حليب بقري تازة على البارد. ليش اسمه مخطوط؟ لأنه بتنغط غط الخبزة بقلب الحليب. يسلموا ايديك. وهذا هو اللي فايقين كرماله الفجر، كرمال نجي نلحق ولا ما نلحق، لانه هلا ساعة زمان كل شيء بيكون رايح. لازم تكون خبزة رقيقة، خبز تنور مثل ما شفتوها بالحليب الفريش واللي على البارد، بيغطوها لهي الخبزة كرمال ياخذ كل دسم الحليب مع شوية سكر والبسم الله. كنت خايف ما تكون بتستاهل، بس طلعت عن جد بتستاهل. طعم الحليب هون يا ويلي بجنن. فهلا انتم قولوا لي، المخطوط لحما ولا لحدا تاني؟